من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا جلال تجللت بالجلال والجلال في جلال جلالك يا جلال. تكرمت بالكرم والكرم في كرم كرمك يا كريم. يا سلام تسلمت بالسلام والسلام في سلام سلامك يا سلام. يا عليم تعلمت بالعلم والعلم في علم علمك يا عليم. يا عزيز تعززت بالعزة والعزة في عزة عزتك يا عزيز. يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في القهر قهرك يا قهار. يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. برحمتك يا أرحم الراحمين. يا غفار.